عليكم. في البطاقة التموينية اليوم تم فتح رفع الحجب وحجب الأفراد وذوي الإعاقة. تمام، راح نشرح لكم حول ذوي الإعاقة وحول الحجب وحول رفع الحجب وكاملة. أول بداية نجي على الإضافة حاليا مسدودة بذي قار وكل المحافظات. ذوي الإعاقة اللي يكون تشوه في وجوههم، تمام، وما التقطتهم الكاميرا أول بداية، يطلب رفع ذوي الإعاقة ويدوس التالي ويختار اللي يسرى الفرد. تمام، عندك هنا حجب متوفي، تمام، حجب شخص عادي، حجب أصحاب التجار والشركات وأصحاب أو المقاولين وأصحاب النفوذ العالية. تمام، عندك حجب هنا تحجبها إذا كان دخله عالي من مليونين وفوق، تقدر تحجبه. يستلم مليونين تقدر تسوي له حجب بدون ما يطلع لك تراكم. تمام، بالنسبة للإضافة تدوس هنا وتدوس على الفرد وتملي المعلومات وسبب الحجب. ما أقدر أشرحها لأن يطلع أسماء بالبطاقة التموينية. تمام، عندك الإضافة حاليا ما مفتوحة لحد الآن، ما معروف شنو المشكلة، لأن يردون يفتحونها إن شاء الله بهذا الأسبوع، لأن يقولون إذا انفتحت يتم إضافة تقريبا 1,500,000 نفر. تحياتي.